مرحبا بكم في القناة لرنويد حفصة. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم هاد لا فيديو هذه هي درس ديال المات ديال 3 اني كوليج لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون، المعادلات والمتراجحات. بالنسبه لهاد لا فيديو هذه غادي نشوفوا غير لا بروميير بارتي في هاد الدرس هذا اللي فيها ايكواسيون افيك ان سول انكونو، ايكواسيون دو بروميير دوغري. غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال une équation du premier degré avec un seul inconnu. غنشوفوا la remarque ou des exemples ديال des équations du premier degré avec un seul inconnu. من بعد غادي نعرفوا les deux propriétés اللي كنخدموا بهم باش كنقدروا نلقاو الحل ديال معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد. نبداو بلا définition. Chaque égalité s'écrit sous la forme ax plus b égale à 0 tel que a et b sont deux nombres réels, s'appelle équation du premier degré avec un seul inconnu. كل متساوية، يعني أول حاجة كنعرفوها أن les équations هما متساويات. Chaque égalité s'écrit sous la forme ax plus b égale à 0، يعني كتكون سو هاد لا فورم هادي، كتكون على هاد الشكل. a و b كيكونوا دي نومبر فاريابل، يقدروا يكونوا أي نومبر متغيرات. x هو لانكونو اللي كنقلبوا عليه، و 0 tel que a et b sont deux nombres réels، يعني شروط أن a و b يكونوا عددين حقيقيين. s'appelle équation du premier degré avec un seul inconnu، يعني إلا كانوا هاد الشروط كتسمى معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. remarque. Trouver les valeurs du nombre réel x qui atteint l'égalité ax plus b égale à 0 s'appelle la solution de l'équation ax plus b égale à 0. يعني ملي كنلقاو لي فالور، يعني القيم ديال العدد الحقيقي x اللي كيحققوا لنا المتساويه ax plus b égale à 0 كيتسماو لا سوليوشن، يعني الحل ديال المعادله ax plus b égale à 0. هنا عندنا دي زيكزامبل ديال بعض لي زيكواسيون دو بروميير دوغري avec un seul inconnu. عندنا 2x plus 5 égale à 0, racine de 2x moins 1 sur 2 égale à 0, 2x plus 8 égale à racine 3 x plus 1. هادو ce sont des exemples des équations du premier degré avec un seul inconnu. دابا غادي ندوزو لي بروبريتي اللي كنخدموا بهم باش نقدروا اننا نلقاو لا سوليوشن ديال l'équation avec un seul inconnu du premier degré. دابا غادي نشوفوا لا بروميير بروبريتي اللي كنخدموا بها باش نقدروا نديروا لا سوليوشن ديال اون ايكواسيون. alors propriété. Si a et b et c sont trois nombres réels، إذا كان A و B و C ثلاث أعداد حقيقية وكانت عندنا A إيكال B، يعني A كتساوي B تكافئ A زائد C كتساوي B زائد C، لأن C نفس العدد وهنا عندنا جوج الأعداد كيتساويو، يعني إلا ضفنا واحد العدد لهذا وضفنا حتى لهذا كيكونوا متساويين. هذه هي القاعدة اللي غادي نخدموا بها. هنا عندنا ان exemple. On a x plus racine 3 égale à 2 racine 3 équivaut، يعني تكافئ x plus racine 3 moins racine 3 égale 2 racine 3 plus moins racine 3. هنا درنا plus moins racine 3 وحتى هنا درناها في لي دو كوتي، لان حنا ديجا عندنا ليغاليتي خصنا اللي درناها هنا نديروها حتى في لوطر كوتي. équivaut x égale à 2 racine 3 moins racine 3، هنا كيمشي plus racine 3 مع moins racine 3، وهنا كيبقى عندنا 2 racine 3 moins racine 3. alors x équivaut à x égale racine 3. 2 racine 3 moins racine 3 égale à racine 3. D'où la solution de l'équation x plus racine 3 égale à 2 racine 3 et le nombre réel racine 3، يعني العدد الحقيقي جذر 3 هو لا سوليوشن ديال هاد المعادله هادي. هاي كيفاش كانت وخدمناها. ديما ملي كنبغيو في المعادله في جهه خصنا نخليو غير لانكونو. الوغ يقدر يكون عندنا هنا لانكونو معاه دي نومبر كيف ما هنا بلس غاسين 3. هاد غاسين 3 خصنا نحيدوها، اذا كنديروا لوبوزي ديالو. مادام هنا درنا لوبوزي خصنا نديرو حتى في لوطر كوتي لان عندنا متساويه، كيمشيو هادو اوبوزي مع بعضياتهم وكيبقى عندنا غير لانكونو. و بيان سور لو نومبر اللي درناه هنا ودرناه حتى هنا كيبقى غير لو كالكول العادي. دابا غادي ندوزو لدوزيام بروبريتي اللي حتى هي كنخدموا بها باش نديرو لا سوليوشن دون ايكواسيون. دونك دابا عندنا لا دوزيام بروبريتي.
Si A, B et C sont trois nombres réels avec C différents zéros. يعني A و B و C ثلاث أعداد حقيقية و C كيخالف زيرو. إلا كانت A كتساوي B équivaut تكافئ A fois C égale B fois C. إلا كانت عندنا A كتساوي B وضربناهم في نفس العدد كتبقى عندنا ليغاليتي. إذا هاد لا بروبريتي هذه هي اللي غادي نخدمو بها. نشوفو l'exemple. On a 2x plus racine 3 égale à 3 racine 3 équivaut 2x هنا بغينا نخليو غير لانكونو في هاد الجهه هادي. اذا غادي نحيدو racine 3 باش غادي نحيدوها بموان racine 3 لوبوزي ديالو. اذا 2x plus racine 3 plus moins racine 3. هنا خدمنا بلا بروبريتي بريسيدونت. اذا هادو مشاو مع بعضياتهم باش هنا كيبقى عندنا غير 2x وحتى بلوتر كوتي الحاجه اللي درناها هنا كنديروها حتى هنا. اذا 3 racine 3 plus moins racine 3. هنا كتبقى عندنا 2x كيف ما قلت لان لي زوبوزي كيمشيو مع بعضياتهم. 3 racine 3 moins racine 3 égale à 2 racine 3. هنا عندنا x كيف ما شفنا الا ضربناهم في نفس لو نومبر كتبقى ليغاليتي. اذا حتى الا قسمناهم على نفس لو نومبر غتبقى ليغاليتي. عندنا 2x قسمناها على جوج بقات عندنا x. اذا حتى 2 racine 3 غيخصنا نقسموها على جوج كتمشي 2 مع 2 كتبقى racine 3 équivaut x égale à racine 3. D'où la solution de l'équation 2x plus racine 3 égale à 3 racine 3 et le nombre réel racine 3. يعني هنا خدمنا لي بروبريتي بجوج. حيدنا هاد لي نومبر من الجهه اللي فيها لانكونو بلا بروبريتي الاولى ولا بروبريتي الثانيه نقدروا نخدموا يا اما بلا ملتيبليكاسيون ولا حتى لا ديفيزيون. يعني بجوجهم داخلين في هاد لا بروبريتي كيف ما في الاولى راه درنا لا سوستراكسيون وحتى لاديسيون حتى هي بوسيبل. اذا لا سوليوشن هي racine 3. لا فيديو ديال اليوم سالات. لي زوتر بارتي ان شاء الله تلقاوهم في لي فيديو الجايين. نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلامه.